السلام عليكم. عندي لكم معلومة هنا كيفاش تريقلي توربو تاع 2 litres HDI ولا n'importe quel turbo اللي فيه capteur de position. خلينا اللي ما فيهش capteur position، هذيك حكاية واحدة اخرى. اللي فيه capteur position هذا باش كيما نعرفوا باش تنحي berceau، تنحي الدنيا باش تضمن خدمتك. كيفاش تريقلي هنايا؟ تشوف كيما مكتوب معايا هنا كاينه fin de course، وين هذا يلحق يلصق في هذيك خلاص لازم له réglage سوا سوا. لو كان ما يكونش réglage سوا سوا او راح يطلق، تقعد تهبط في التيربو تعاود تهبط في التيربو. هذايا كيما نعرفوا فيه réglage بال capteur. تبع معايا. الحاجة الاولى اللي ديرها، راه تشوف، الحاجة الاولى اللي ديرها تجبد la fiche، تلقاها من اللور، طلعها للقدام وتبرونشيها. برونشيها، تشوف عمي كي تبرونشي la fiche تاعك عندك هنا position، تدخل. دوك نوريكم كيفاش تدخل هنا اللي ما يعرفش. تدخل les données، ومن بعد مور les données information circuit d'air، ومن بعد تحوس على position turbo، recopier position turbo. هذه هي، عبز zéro، شوف راهي zéro هنا، zéro خاش ما راهيش ماليمونتيه بالنفس. هاو النفس هذا. تحب ما تعبش روحك تبرونشيه مع ال pompe à vide direct، ولا تحب تتعب فمك تجبد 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 حتى يلحق ال fin de course. كي لحقت ال fin de course هنا كيفاش تعرف la valeur تاعو شحال لازم تكون؟ كيما في هذا في ال 2 لتر، لو كان نحي la fiche يولي 100. شوف معايا، اني ديبرونشيتها la fiche، واش ولا هنا؟ 100، تسمى ال réglage تاعو 100، 100%. نعاودو نردو la fiche يعاود يولي zéro. اجبد شو امين، شوف معايا كي يجبد، هاو يجبد، كي يحبس حبس حبس هنا وحبس الحق ال fin de course. شحال راهو؟ 76. هذا تمونطيه راح تعاود ديمونطيه، تمونطيه تعاود ديمونطيه. علاش؟ خاش لاحق 76، طلق طلق reposer او لاحق 76. واش به التليفون هذا ينضبب كاع؟ ولاحق 76 هو normalement يلحق 100. وكي تنوض الطوموبيل باش ما تكلخ لكمش، كي تنوض الطوموبيل تلقاه 85. كل طوموبيل وشحال تلقاه؟ تلقاه 85، بالك تلقى طوموبيل واحدة اخرى تلقاه 90، طوموبيل واحدة اخرى بالك تلقاه 92. كل طوموبيل شحال تلقاه؟ كاين تلقاه 88، كاين تلقاه في 100. l'essentiel هو خدمته. دوكا واش يدير كي تنوض الطوموبيل؟ يكون في 85، ومن بعد انت كي تاكسيليري واش يدير؟ ما يقعدش في 85 هنايا ويديبريسيك لتحت، لا لا، يطلع لل 100 ويعاود يديبريسي. تسمى هذه ما تريقليهاش 85. قلنا تريقليه في الصون. علاه؟ l'électrovanne تاع هذا تلقاه سخن. علاش تلقاه دائما سخون؟ خاطش يغاردي la position هذه في 85، ما يلحق كي تنوض ما يلحقش ال fin de course، محال يلحق ال fin de course. يلحق قبل ال fin de course يخلي لها شوية. تسمى شحال يخليها؟ يخليها 15%. انت كي تاكسيلي تسحق العزم يبعث للصون باش يديبريسي. دوك نوريكم كيفاش تريقليه. يكون عندك سكانر قدامك او zéro، وهنايا هاي لك la clé، clé Allen اللي تجي تما، وراك تدور، هاك تدور هكذا، طلعوا للفوق. حنا نحوسو يزيد يطلع. نصفت شو امين، اسمح لنا عن سيف. دوكا هو يطلع. شوفوا هنايا كان قبيلة 74، طلعناه 85، 85. زيد نصف امين، والو ما حبش يزيد à fond à fond. صح هنا واش صرانا؟ دوك راكم على المباشر كيما يقول. جبدناه، شوف هنا واش صاري، يجبد à fond بصح ما يلحقش ال fin de course. علاش ما يلحقش ال fin de course؟ هنا كاين réglage، تما هنا لازم تلعب الحيلة بك. هنا كاين 3 boulons فيهم réglage، لازم نزيدو نهبطو ال soupape شوية. دوك نديسيريو ال soupape ونوريكم. الفيديو يكون شوية طويل بصح كي تتبعو تفهم كلش. شوف déjà la trace تاع البولونات وين راهي، ما باينش علاش تليفون اليوم flou. هاي والله شوف la trace تاع البولونات وين راهي. واش demander هنايا؟ جبدنا maximum، تسمى la membrane لحقت ال fin de course بصح هذا ما لحقش ال fin de course. واش نديرو؟ لازم نهبطو شوية la membrane. la membrane نديسيريو لها 3 boulons نهبطوها شوية. دوك كي نهبطوها نعاودو نوري لكم. شوف هنا ال jeu تاع ال soupape، شوف هاي، شوف شفت ال jeu تاع ال soupape، شفت لي منك باش ما تسغدش. voilà شوف ال jeu تاع ال soupape هادي، فيها تسمى رايه. دوك نحي لكم boulon، هاي الراية. الراية هذه تسمى تزغد هكذا وتزغد هكذا. حنا واش خصنا؟ لازم نطبعوها للداخل، نردوها في بلاصتها. هاهم les traces déjà تاع les rondelles، ونعاودو ال réglage معكم في الطوموبيل. فيديو طويل mais مليح ان شاء الله. Bon، هنا كي هبطنا les trois boulons هادو، واش خرج لنا؟ ولات لنا 10 هكذا. كي تولي لك 10، واش دير نتايا؟ هنا تروح direct دير changement turbo. شوف ليا نوريكم كيفاش ديروا changement turbo. دخل particularités، pack de réparation، pièces de rechange، تروح changement turbo. قال لك نحي contact، عاود ديرو. Voilà، عاود جا ال contact، تقول له OK، apprentissage effectué. OK، مور changement turbo يولي zéro. عجبك شو امين؟ معاه فريم. انا نعاونك. انا. Voilà، هاوليك 100% والحق هنا ال fin de course تاعو. هذا هو ال réglage تاع التيربو. ان شاء الله تكون المعلومة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.